حمزة رفيعة باش يكون نجم من نجوم البطولات التونسية وباش يكون رقم صعب في دوري أبطال إفريقيا للموسم هذا. لاعب عنده إمكانيات كبيرة برشا، لاعب techniquement قوي، لاعب يعرف يلعب بساقيه، لاعب نجم يلعب تحت الضغط، نجم يخرج بالكرة نظيفة، عنده تمريرات مفتاحية نجم يكسر لك بيهم خط أو اثنين في دفاع المنافس، لاعب ينجم يصنع الفارق في أي وقت. وزيد ماناش نحكيو من فراغ، نحكيو على لاعب جاي من جوفنتوس الايطالي، مستانس بالملاعب الاوروبية وبالاجواء الاوروبيه، لاعب منضبط جدا وخدام على روحه. شفناه في الموسم الماضي في rythme تصاعدي، شفناه ايضا في تحضيرات الترجي في الموسم هذا وفي المباريات الوديه. لاعب عمل مباريات ممتازة جدا، الناس الكل اشادت به، حتى من المدرب عطاه فيه الثقة وعطاه شارة القيادة للموسم هذا. أنا نقول أنه حمزة رفيعة نستنى منه باش يكون واحد من نجوم البطولة التونسية وباش يزيد إضافة كبيرة للترجي الرياضي التونسي وأيضا للمنتخب التونسي. وانتم شنو رايكم؟ تتوقعوا حمزة رفيعة باش يترشق مع ترجي سنة ولا لا؟